لما يعدي 100 سنة لو عملت فلوس جبل برضو لوحدي هتدفن، مش هيفرق مين انا. رحت دبي وسبتها والوظيفة سبتها والبنت دي كمان سبتها، مع اني كنت بحبها. ابويا مات بس انا مفيش مكان للمسكن، لسه الحديد بيتنا مهما ظهري بيتحنى. هنا مفيش مرتب، هنا النوم في الخلق، هنا العظم ده استوى، هنا الدنيا فيها الهوا، هنا غرز غير قابلة للالتئام، فمفيش اي شيء هنا